السلام عليكم. أنا سليم فتوح وهذا شرح تعريفي لبرنامج واتساب سندر برو. هنشوف طريقة الإرسال بخطوات بسيطة زائد شرح نظري سريع لميزات البرنامج. أول خطوة عندي قائمة القنوات أو قائمة أرقامي اللي برسل منها. قادر أضيف أكثر من رقم للبرنامج وأبعت منهم بنفس الوقت. الخطوة الأولى، افتح الرقم اللي هنبعت منه، كليك يمين Open Channel. لو الرقم مو موجود معي بالقائمة بفتحه من Open Chrome. تاني قائمة هي قائمة الهوم اللي بنضيف فيها أرقام العملاء من ملف تكست أو إكسل، وهيتكتب فيها تقرير الإرسال ومين اللي استقبل الرسالة ومين اللي قراها. قادر أضيف الأرقام نسخ ولصق أو من ملف تكست أو من ملف في كارد. قادر أنسخ أو أحذف أي رقم من القائمة. قادر أضيف أرقام وفلترهم وشوف مين عنده واتساب ومين لأ، ونوع الحساب إن كان عادي أو بزنس. تشيك مسج ستاتوس عشان أعيد استخراج حالة الرسائل وشوف مين استقبلها ومين قراها. تشيك بول فويت علشان أعيد استخراج تقرير التصويت على استطلاع الرأي. قادر صدر الأرقام لملف في كارد لسهولة حفظهم على الموبايل. قادر أحفظ التقرير بالكامل أو بس اللي عنده واتساب أو العكس. كامبين لحفظ الحملة واستدعائها بالكامل مع رسائلها وإعداداتها. شات وذ كلاود خاصية التنشيط التلقائي، ودي أهم مزايا تجنب الحظر في البرنامج. الخطوة رقم 2، نضيف الأرقام للقائمة، نسخ ولصق. تالت قائمة وهي قائمة الرسائل. قادر أبعت نص وصورة وفيديو وأي ملف. قادر أبعت أرقام كجهة اتصال. قادر أبعت استطلاع الرأي. بيدعم خاصية التبديل التلقائي للنصوص والملفات وخاصية السبانتكس لتغيير المحتوى بشكل تلقائي، وخاصية كتابة اسم العميل في كل رسالة. يدعم إرسال النص داخل الصورة أو خارجها، ويدعم تبديل الصور في الإرسال أو إرسالهم كألبوم. تقدر تختار شو اللي يتبعت بالأول، النص قبل الملف أو العكس. الخطوة رقم 3، هنكتب نص ونضيف صورة. الخطوة الأخيرة، هنضغط ستارت ونشوف البرنامج وهو بيرسل. سريعا اللي احنا عملنا 3 خطوات. فتحنا الكروم الخاص برقمنا من القائمة الأولى، ضفنا أرقام العملاء للقائمة الثانية، كتبنا رسالتنا بالقائمة الثالثة وضغطنا ستارت. رابع قائمة وهي قائمة الرد التلقائي. فكرة الرد التلقائي هي التحويل لبرنامج تفاعلي بيرسل ويرد في نفس الوقت، ونقدر نشغله كبوت منفصل بعيدا عن الإرسال. نقدر نستخرج جميع الرسائل غير المقروءة أو الرسائل غير المردودة عليها ونصدرها إكسل. نقدر نعمل تحديد الكل كمقروء، وهي ميزة بتخلي الرقم يتنشط لو كان مهنج. من زر Add Reply نقدر نضيف الردود. ممكن نضيف أكثر من كلمة لنفس الرد. ممكن يكون الرد عبارة عن نص أو صور أو فيديوهات أو جهة اتصال أو استطلاع. نقدر نشغل البوت على أشخاص أو مجموعات، أو نخليه ما يردش غير على جهات الاتصال المحفوظة أو العكس. خامس قائمة وهي قائمة المجموعات، وهي مقسمة ل3 أقسام. القسم الأول خاص بالشات، ونقدر منه نصدر جهات الاتصال المحفوظة على الموبايل أو غير المحفوظة، ونقدر نصدر الناس المصنفين بتصنيفات محددة على واتساب بزنس. القسم الثاني خاص بالمجموعات المشتركين فيها أو اللي احنا أدمن عليها. نقدر نصدر جميع المجموعات وأعضائها بالكامل، ونقدر نخرج ونحذف أي مجموعات نحددها بشكل جماعي.
ونقدر كمان نبعت الرسالة للمجموعات، ونقدر نستخرج روابط الدعوة من المجموعات اللي احنا ادمن فيها. القسم الثالث خاص بروابط المجموعات اللي ممكن نبحث عنها عن طريق جوجل، ونقدر نفلترها قبل الانضمام، ونقدر ننضم وننشر بشكل جماعي باستخدام اللينكات. خامس قائمة وهي قائمة إضافة الأعضاء لمجموعتي أو تكبير المجموعة. نقدر نضيف الأرقام نسخ ولصق، ونختار المجموعة المطلوبة ونضغط ستارت للبدء بعملية الإضافة. تقدر تحدد عدد الإضافات بالمرة الواحدة والفاصل الزمني بين الإضافات. سادس قائمة وفيها ميزتين، الأولى توليد الأرقام بطريقة عشوائية، والثانية إضافة كود الدولة لآلاف الأرقام بضغطة زر واحدة. سابع قائمة وهي قائمة الإعدادات، وهنشرحها بالتفصيل. أول شيء الفواصل الزمنية، كل مربعين جنب بعض بيعبروا عن قيمة واحدة. طب ليه حاطين مربعين؟ علشان نعطي البرنامج قيمتين يختار بينهم بطريقة عشوائية. لو حطيت الماوس على أي كلمة هيكتب لك تلميح عن وظيفة الكلمة. المربعين اللي على اليسار هن الفاصل الزمني بين كل رسالة واللي بعدها. من 3 ل 5 معناها الانتظار بين 3 ثواني و5 ثواني بين الرسائل. المربعات اللي بعدها هن الفاصل الزمني التالي every wait، بمعنى كل 20 رسالة انتظر من دقيقة لدقيقتين. قائمة الأرقام الصديقة، ومن خلالها نقدر نضيف أرقام تبعنا علشان البرنامج يبعت لهم رسائل كل شوي بهدف إنها ترد علينا ونزود تنشيط الرقم. خواص المجموعات والفورورد مشروحين بالتفصيل بفيديو خاص. الإعدادات الإضافية هنشرح أهمها. الفاست مود لو فعلته بيخلي الرسالة تتبعت دفعة واحدة، أو تخليه يكتبها سطر سطر ويعمل محاكاة بشرية للكتابة. فيو لينك بتخلي معاينة الرابط تظهر في الشات. تشيك مسج ستاتيوس بتخلي البرنامج يكتب لك تقرير مين استقبل الرسالة ومين قراها. شانل مسج عدد الرسائل اللي هيبعتها الرقم قبل ما يبدل على الرقم اللي بعده، في حال كنت عم تبعت من أكتر من رقم بالتبديل، وإلها شرح مفصل. بلاك ليست بتضيف فيها الأرقام اللي مش حابب تبعت لهم مرة تاني، ولا حابب البرنامج يرد عليهم مرة تاني. آخر قائمة وبتكتب فيها أول 8 حروف من السيريال نمبر الخاص فيك، زائد سلسلة التحديثات اللي عملناها للبرنامج. يا رب الفيديو يكون خفيف وقدرنا نوصل لك المعلومات اللي تقدر تاخد فيها قرار صحيح، والسلام عليكم ورحمة الله.